نادي قادش الاسباني مطلعينها على ريال مدريد، دايرين الصورة ديال كيليان مبابي بانه مشى بصفة رسمية الى نادي قادش الاسباني. هما غير مطلعينها عليهم وصافي، يعني باغيين يفقصوهم كيما اتلتيكو دايرة ديك التصويره ديال بيدري وديال لامين يامال ورافينيا بانهم غادي يمشيو لاتلتيكو. حتى دابا عاود النادي ديال قادش الاسباني حتى هو داير نفس التصويره ديال مبابي بانه صافي غادي يولي قاديشي. شيل البطولة يا طويل العمر، شيل البطولة يا طويل العمر. ألف مبروك أشرف حكيمي، شيل. ألف مبروك باريس سان جيرمان تتوج باللقب الثاني على التوالي، ومبروك أشرف حكيمي. فرحنا لولادنا، كنا بغينا أشرف حكيمي يتوج بهذا اللقب باش يكون عنده واحد المعنويات الكبيرة وبزاف قبل كأس العالم. مبروك عليه و hard luck فريق أرسنال. صراحة ربي الفرق بجوج بهم لعبوا كرة اللي واعرة وبزاف، مباراة اللي كانت صعيبة سهرنا معاهم الكرة، ولكن الكره هي هذه، ضروري واحد غالب واحد خسر. مبروك فريق باريس سان جيرمان. ودابا عاد زيد تاكد بان مبابي هو اكبر لاعبي منحوس اللي كان مع باريس. باريس كان يدير واحد المجهودات اللي كبيرة وبزاف وما كانش كيتوجوا باللقب دوري ابطال اوروبا، غير مشى بحالو عامين على التوالي وما كيتوجوا بهذا اللقب، لان باريس حاليا كتلعب كره جماعية ومبابي كيلعب كره فردية بزاف. وحاليا دابا مبابي مع ريال مدريد محرم على ريال مدريد عامين على التوالي صفر لقب، ومازال مبابي اذا بقى مع ريال مدريد غادي يحرمها عليهم وما غاديش يربحوا دوري ابطال اوروبا حتى يمشي مبابي بحالو، لان النحس تبعو. ناري على خبر، احسن حاجة هو يكون هذا الخبر هذا حقيقي ونشوفوا سفيان بوفال ان شاء الله يا ربي في فريق الرجاء الرياضي. والله ما كرهت انا بعدا شخصيا، والله ما كرهت نشوف سفيان بوفال كيلعب مع الرجاء، لان صراحة ربي سفيان بوفال الكره ديالو كتمتع. ولا جا سفيان بوفال لفريق الرجاء ما نضيع حتى شي مباراة ديال الرجاء ما نضيعهاش، وغادي نولي مساند رسمي لفريق الرجاء. نتمناو سفيان بوفال يجي وغادي يكون الديربي واعر، زياش مع الوداد، سفيان بوفال مع الرجاء ديك الساعة واعرة. غنشري ال tenue direct ديال سفيان بوفال اذا جا الرجاء، والله تنشريه. رسميا اشرف حكيمي يصبح اكثر لاعب عربي وافريقي يتوج بالالقاب، ومازال عطية ان شاء الله يا ربي، واشرف مازال صغير ومازال يفوز ان شاء الله يا ربي، يفوز بدوري ابطال اوروبا ويفوز بكاس العالم ويفوز بكاس افريقيا ومازال كاس العالم للاندية، ونتمنى له التوفيق ولد بلادنا ونقول غير الخير ومبروك على اشرف حكيمي. والله تعالى ماشي اللي وقع مع مبابي 2022 و 24 كان مع باريس وريال مدريد هي اللي ربحت دوري ابطال اوروبا، 2025 2026 مع ريال مدريد وباريس هي اللي ربحت دوري ابطال اوروبا. الله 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 الله. رسميا الدولي البرازيلي نيمار جونيور دا سيلفا سيغيب عن الجولة الأولى من بطولة كأس العالم. إذا نيمار ما غاديش يكون حاضر في المباراة اللي غتجمع المنتخب المغربي بالمنتخب البرازيلي. حنا صراحة كنا بغينا نشوفوا نيمار في هذه المباراة هذه، خصوصا بأن المستوى ديال نيمار ماشي في ديك المستوى اللي ال top، وبالعكس إذا لعب نيمار غادي يأثر على المستوى ديال المنتخب البرازيلي، أحسن ما يلعب شي ملاعبي آخر.